السلام عليكم البنات، كي درتو؟ لاباس عليكم؟ كي درتو مع الامور؟ مزيانين؟ دابا البنات غادي نشارك معكم الطريقة البنات، ما نقول لكم شاي. دابا غندير معكم ها هو الدلاح، تاكلوه وما ترميوهش، غادي نديرو منه ال confiture. هانتوما غناكلوه ونخليوه. المهم البنات انا غادي نوريكم، نشدوه بحال هكا، تقطعوا شوية من داك الخضر، نتوما البنات كله تقطعوه بحال هكايا. ضروري تقطعوا شوية من هذاك اللي قلت لكم. ها انتم شوفوا تقطع داك الخضوريه شوية معاه. confiture ديال الخوخ تماما تيجي بحال هكا تيجي. هانتوما كتنخليو هاد القشرة هادي. جربوها البنات راه تيجي مزيان ال confiture ديالو، تيجي مزيان. ما تضيعوش كاع ديك القشرة ديال الدلاح، ما تضيعوهاش. كنشدوها البنات كنديروا بحال هكا، انا نوريكم القطيع ديالو كيفاش داير. انا ما غنوريكمش كامل، غادي غير نوريكم شي حاجة تنكمل عاد نوريكم الوصفات ديالها ديال هاد ال confiture. هانتوما البنات شوف كيفاش تيجي بحال هكا، قطعوه بحال هكا. انا وريتكم دابا كيفاش ديروا لهاد الدلاح هذا. صافي المهم ملي غادي نكمل كلشي غادي نكمل معكم البنات. ها هو الدلاح ديالنا كما قطعتو نتوما البنات، استافدوا من هاد الدلاح هذا، ما ترميوش القشور ديالو. هانتوما راه نوريكم ال confiture ديالو كيفاش تيجي. المهم غنعبرو بالزلايف باش نشوفوا القياس ديال السكر اللي غنديرو. ها واحد، جوج، وهذا عندنا واحد الحامضه محكوكه البنات نرميوها معاه. نزيد باش نوريكم ديك القشرة الحامض تدخلوها مع داك الدلاح. وعندنا واحد ربيع ديال الحامض، ربيع الكاس، هانتوما تشوفوا ربع كاس ديال الحامض. هذيك الحامضه القشرة ديالها حكيتها والاخرى عصرتها باش نعطيكم المقادير باش ديروا، باش تجربوها البنات يجيكم زوين. زليفه ديال سنيده، هانتوما البنات راه تندير جوج زلايف ديال سنيده. عندنا 4 ديال الزلايف، عندنا 4 الزلايف، راني عبرت قدامكم 4 الزلايف ديال الدلاح، وتنديروا ديال الدلاح تنديروا جوج زلايف ديال سنيده. ها نتوما شوف ما غنديروا فيها لا ما لا والو، غير الدلاح وديك السنيده وداك القشرة د الحامض وهذاك ربع كاس الحامض معصر. صافي البنات دابا انا غادي نردو يطيب، نسد عليه يطيب وان شاء الله يا ربي منين غادي يوجد واحد ساعة هكاك د المكانة، تخليوه فوق البوطه ساعة ولا نص ساعة. على حسب. المهم صافي، دابا غنسد عليه، وديك الساعة ملي غيطيب ان شاء الله غنرجع معكم باذن الله. البنات، ها هو الدلاح ديالنا، ها هو طاب. دابا غادي نطحنوه بال mixeur ديالنا، ها هويا. بغيتو تطحنوه بالماكينه الاخرى ديال العصير طحنوه، اللي كان المهم. صافي البنات، احنا ساليناه، طحناه. دابا نوريكم تحيدوا دابا هذيك الروا. دابا غادي نزيدو نطيبوه. انتم كما تشوفوا، شوفوا كي جا. دابا غادي نوليو نحيدوا هاد الروا هادي من الفوق. دابا غادي نوليو نطيبوه باش نعسلوه باش يختار، يولي يختار شويه. صافي، ونطفيو عليه وغادي نولي عاود نوريه لكم ان شاء الله باذن الله. هانتوما البنات، ها ال confiture ديالنا هو طاب كما تشوفوا. انا ندير لكم في الطبيصيل باش تشوفوه. بسم الله. البنات، الا تيجي ما نقولكمش كيفاش تيجي. هانتم شوفوا تيجي خاثر، هانتم شوفوا تيجي بحال ال confiture ديال المشماش. شوفوا كي تيجي، جربوها البنات، والله غير جربوه، راه ما تقدروش ترميو هذاك القشرة ديال الدلاح، ما تقدروش ترميوه، جربوه وتشوفوا. هانتوما البنات، من هنا للفوق ما تبقاوش تضيعوا هذوك القشرة ديال الدلاح، والله ما غتبقاو تضيعوها منين تذوقوا هاد الدلاح هذا، هاد ال confiture ديال الدلاح، وما تقدروش ترميو داك، ما نقولكش كيفاش تيجي. المهم انا غنخوي لكم في الجبانيه هنا باش تشوفوا الشكل ديالو كيفاش جا. بسم الله. هانتوما تشوفوا كي جا، هذا هو الشكل ديالو البنات. هانتوما كي جا. دابا غادي نخليه هنا في هاد الجبانيه حتى يبرد ان شاء الله، عاد نعمروه في القراعي. هانتوما الا عندكم القراعي عقموهم، طيبوهم، عقموهم، عاد ديروا فيهم هاد ال confiture هذا باش ما يخسر لكمش البنات، عافاكم، باش نعطيكم داكشي بالتحقيق، ماشي غادي نعطيكم شي حاجة اللي غتخسر لكم. المهم عقموا القراعي اللي غديروا فيه ال confiture، عقموهم، ديروهم في الكوكوط وسدوا عليهم واحد ربع ساعة صافي، وطفيو عليهم، وديك الساعات عمروا فيهم ال confiture ديالكم، راه تيبقى زوين، تيبقى فوق ما بغيتو، راه تيبقى. وها نتوما بصحتكم وراحتكم البنات. الا عجبتكم هاد الاكلة ديال هاد ال confiture هذا، ديروا لنا واحد ال j'aime ديالكم البنات، وديروا لنا واحد ال like ديالكم البنات، الله يرضي عليكم. المهم انا ديما معكم البنات في الجديد، ديما معكم. المهم يلا البنات، بالسلامة عليكم، نخليكم على خير وبخير، نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله باذن الله.